السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أحمد اليعقوبي. قناة ماتيماتيك دو فيسيغ. إن شاء الله الرحمن الرحيم. في هنايا غادي نحاول إن شاء الله نوضح لكم درس ريمان، مجاميع ريمان. مجامع ريمان هو درس يعني من أهم الدروس المتعلقة بالتكامل والمجاميع، يعني لي سوم. يمكننا نحسبوا لي سوم باغ، يمكننا نشونجيو لي سوم باغ ان انتغرال، يمكننا نشونجيو ان انتغرال باغ لي سوم، شرطا ان تكون عندك لا فونكسيون اي كونتينيتي سور لانترفال اللي حنا دارسين، اللي حنا كندرسو فيه. الوغ هنايا باش نشرحوا هاد ريمان، مجامع ريمان، اقترحنا يعني باش تفهموا هاد مجامع ريمان ضروري خصنا نطراسيو شي فونكسيون، نطراسيو يعني المسائل باش نفهموها. مجامع ريمان، قال لك ريمان حنا طراسينا هاد لا فونكسيون ياك، طراسينا عندنا حنايا سوا اون فونكسيون اي كونتينيو يعني لا كونتينيتي سي، يعني واحد لا كونديسيون نيسيسير باش نبينو هاد مجامع ريمان. حنا عندنا اف اي كونتينيو دون لانترفال ا بي. حنا سمينا هاد ا وقسمنا هاد الانترفال ا بي الى عده، يعني الى عده مجالات. مجال من اكس 0 اكس 1، من اكس 1 اكس 2، من اكس 2 اكس 3، وحنا غاديين حتى نوصلوا لاكس 1. اولا وقبل ما نوصلوا اكس 1 تنوصلوا اكس كا بلس 1 عاد تنوصلوا اكس 1. تيل كو اكس كا يعني كا اونتر 1 اي ان، تو سامبلومون اونتر 1 اي ان. واخا كا حنا كنهضروا كا على لانديس ديال اكس ياك، ماشي مشكل. نكملوا. هذه درت النقاط بزاف لانه كاينين بزاف، لحقاش في هاد لا فونكسيون هذه يعني اون دي زانفينيتي، يعني واحد المستطيلات يعني غير زعما غير منتهيه هنايا. لان هنايا باش حنايا كتبان لنا هاد المسافه كتبان لنا بعيد على الاخر، ولكن في الحقيقه راه وحده مطابقه مع الاخرى، وحده مطابقه يعني تقريبا كتلقاهم. حنايا كبرنا باش يبان لكم الاخر. دابا حنا عندنا ا ايكال اكس 0، هنا اكس 1 اكس 2 حتى اكس كا بلس ا، عاوتاني هنايا حتى اكس 1. فوالا. الوغ باش نبداو هاد الريمان هذا ضروري خصنا نبداو بالتعريف، خصنا نعرفوا اكس 0 اكس 1 اكس 2 يعني اكوا ايتيغال. اكس 0 اكوا ايتيغال ايكال ا، فوالا. و اكس 1 اكوا ايتيغال ايكال بي، ياك. حنا غادي نخرجوا اون دوا ديتيرميني اكس كا اون فونكسيون دو كا. فوالا. هاد اكس كا هذا شحال كيساوي لنا اون فونكسيون دو كا؟ معليش. عندنا اكس 1، بغينا نعرفوا هاد المسافه هادي لحقاش اكس 0 هي هاد المسافه ما بين الاصل المعلم لوريجين و ا، هي اكس 0، هادي هي اكس 0. عاوتاني اكس 1 كتساوي لنا هاد اكس 0 زائد اكس 1 ايكال اكس 0 زائد كوا، زائد هاد المسافه هادي. وهاد المسافه حنايا شنو قلنا؟ حنا قلنا بحال مثلا راه قريبه. دابا تصور معايا هاد المسافه، شنو هي هاد المسافه؟ حنا عندنا هاد المسافه كامله هي بي موان ا. مثلا حنا عندنا واحد لو سيغمون، عندنا ها ا وعندنا هاد بي، وعندنا هنا مقسوم بزاف كاع بزاف كاع، بحال كتقول ماشي متقاربين، واحد المسافه متقاربه. وهذه هي اكس 0 وهذه هي اكس 1، عفوا هذه اكس 1 وهذه. دابا هاد لو تيرم هذا شحال عندنا؟ اكس 1 و اكس 2 اكس حتى لحد اكس 1. دابا هاد اكس 1 هادي، هاد اكس 1 غادي نشوفوه على حساب لانديس، باش كنعرفوا حنا المسافه بحال كتقول لانديس حنايا هو لانديس هو ان، وهنايا هو ان. دونك حنايا باش نعرفوا حنايا المسافه ديال لي زانديس شنو هي؟ هي اكس هي ان موان زان بلس ان، يعني الحد الاخير ناقص الحد الاول بلس ان، يعني لا لوا دو ديكارت ان موان بي بلس ان. فوالا. هذه ايكال ان، ياك. اذا دابا هاد المسافه هاد المسافه هي واحد، مثلا هي واحد على ان من هاد المسافه هادي كامله. كاينه ولا ما كايناش؟ فهمتي؟ انا نقول لك علاش. ها واحد، ها زيرو، ها واحد، وهادي هي شحال؟ هي واحد على جوج. دابا هاد المسافه هادي شنو هي؟ هي واحد على جوج من هاد المسافه هادي كامله، وهاد المسافه هي واحد ناقص زيرو، دونك هي ان دومي، هي اللي عندنا هنا ان دومي. فهمتي؟ دونك حنايا بحال كنقولوا بحال مثلا كتقول العشور ولا السبوع ولا السدس ولا الثمون. فهمتي؟ ولكن هذا واحد على ان، يعني هنايا واحد على ان فوا لا ديستونس اونتر بي اي ا. شنو اونتر بي اي ا؟ هي بي موان ا، تو سامبلومون.
Donc, x1 à quoi est égal? Égal à x0 plus b1 moins a sur n. Tout simplement. هذه هي x1. فوالا حنا لقينا x1. Alors نكملو. نلقاو دابا حنا x2. x2 à quoi est égal? عفوا. x2 égal à x1 ياك بلس ديك لا ديستونس. وديك لا ديستونس عاوتاني ديك لا ديستونس حتى هي غادي تكون بحالها. هاد لا ديستونس هادي بحال هاد لا ديستونس هنايا. هاد لا ديستونس بحال هاد لا ديستونس وبحال هاد لا ديستونس وبحال هاد لا ديستونس. اذا شنو كنقولوا بي موا ا سور ان. فهمتي بحال كنقولوا العشر ولا كنقولوا السبوع ولا كنقولوا السدس. هاد لا ديستونس بحال هاد لا ديستونس بحال هاد لا ديستونس بحال هاديك لا ديستونس الاخرى. بحال ماشي كنقولوا بحال كنقولوا حنا تقريبا. ولكن في حساب المسافات كنقولوا مثلا بحال. هاد المسافه هادي كتشوف هاد هي هادي شنو هي هادي؟ غير هادي شنو هي؟ هادي هي بي موان ا سور ان، يعني على عدد ديال ان. بحال ما كتقولها مثلا. انا نقول لك مثلا اعطيني هادي انت ها زيرو ياك، ها واحد على ثلاثة، ها جوج على ثلاثة، وها واحد. دابا هاد المسافة هادي شنو هي؟ هاد المسافة هادي، هاد المسافة هي شحال؟ هي جوج على ثلاثة ياك، على واحد ناقص زيرو اللي هي جوج على ثلاثة. فهمتي؟ عاوتاني هادي شنو هي؟ عاوتاني هاد المسافة هادي عاوتاني هادي هي شحال؟ هي بي موان ا سور ان. بي موان ا سور ان. دونك بحال يعني بحال اللي كتفسر هادي واقيلا شو هادي. لا ديرها هي هاديك. لا هي هاديك. بحال كنقول لصحابي انا كنقول انا زعما راني غلطت ولا شي حاجه. ما تقد تغلط، اي واحد يقد يغلط اخي حمد. اذا اكس 1 بلس بي موان ا سور ان. فوالا. كنزيدو حنا ديك المسافه هادي دائما تتزاد. عاوتاني اكس 3 ايكال وهي غادا اكس 2 بلس بي موان ا سور ان ياك. وهادي يعني حتى من حتى لحد اكس ان ايكال. حداش حبسنا حنايا؟ نحبسو حد كا ماشي المشكل، نحبسو حد كا. اكس كا ايكال اكس كا موان زان بلس بي موان ا سور ان. فوالا تو سامبلومون. الوغ هنا هادي شنو حنا عندنا اكس 1 اي اكس 1 ايكال اكس 0 بلس بي موان ا سور ان. x2 à quoi est égal? Égal à x1 plus b moins a sur 1. Ou x1 à quoi est égal? x0 plus b moins a sur 1 plus b moins a sur 1. Yak, هذه هي x2 égal x0 plus 2 fois b moins a sur 1. عاوتاني x3 égal x0 plus 3 b moins a sur 1. عاوتاني حتى لحداش حتى xk égal x0 plus k fois b moins a sur 1. ياك كلشي مزيان حد الان؟ مزيان. اتفقنا؟ مزيان. فوالا. دابا اجيو عاد ندخلو للصح. شنو هو الصح؟ الصح نعم سيدي هو اننا غادي نشوفو هاد لا سيرفاس كيفاش غادي نحسبوها. لا سيرفاس اس ايغال العلاقه كتقولنا انتغرال. مثلا انا نعطيكم العلاقه ديالها كي دايره. عندنا مثلا واحد لا فونكسيون ياك ا بي، بغينا نحسبوا هاد لا سيرفاس هادي كامله. شنو هي؟ تيل كو سانس يعني انجليش الله يسمح لنا. تيل كو لا فونكسيون est continue sur l'intervalle AB. Alors pour calculer la surface, il faut déterminer l'intégrale de A vers B f de x d de x. C'est ça la surface de f. C'est ça la surface de f. C'est ça la surface. من A B f de x d de x. Alors pour déterminer cette surface, هاد لا سيرفاس هادي يمكننا نديروها كتساوي لنا على الشكل s égale l'intégrale de x0 à x1 f2 x d de x. Voilà. f de x d de x.
كلشي متفق معايا؟ الله يعطيك الرضا. وكتساوي لنا شنو كتساوي لنا؟ دابا حنا ريمان شنو جا دار؟ شد هذا دار، شد هاد المستطيل هذا ياك، غادي يحسب هاد لا سيرفاس هادي، ولكن بحال اللي ما نقول لك، بحال اللي كتقول بحال اللي ماشي كتإليمينا، هو غادي يحسب، حنا غادي تهمو هي هاد لا سيرفاس اللي كتكون هنايا. دابا هاد لا سيرفاس اللي هنايا، حنا عندنا لا سيرفاس ديال المستطيل، وبالتالي مساحه ديال المستطيل شنو هي؟ هي الطول في العرض. شحال هو الطول هنايا؟ هذا شنو هو؟ هذا اف، بحال تقريبا حنا غادي نعزلوه مستطيل اف دو اكس 1. هذه هي اف دو اكس 1. هاد اف دو اكس 1 يعني الطول في العرض، والعرض شنو هو؟ هو اكس 1 ناقص اكس 0. هاد المسافه هذه هي اكس 1 كامله ناقص هاد المسافه هذه، وهاد المسافه هذه كامله هي اكس 1، وهاد المسافه هذه كامله هي اكس 0. دونك هاد المسافه هذه هاد المسافه هذه كامل قلت لك هاد المسافه هذه كامله، هذه اللي هنايا اللي كنحتاجوها، اللي غنحتاجوها في المستطيل، هي اكس 1 و اكس 0. دونك لا سيرفاس ايغال هاد الطول، يعني الطول شحال هو الطول؟ هو اف اكس 1 في العرض. في العرض شحال هو اكس 1 مو اكس 0. فوالا. الوغ اللي كتساوي لنا اف دو اكس 1 اف دو اكس 1 فاكتور اكس 1 موان اكس 0. ياك دابا مزيان. عاوتاني غادي نمشيو في نفس الشكل، غادي نحسبوا هادي عاوتاني، نحسبوا هادي، اطلع عليها بشويه تولي اف دو اكس 2، وتولي اكس 2 موان اكس 1، يعني l'intégral x1 x2 f de x d de x égale f de x2 facteur x2 moins x1 jusqu'au intégral xn moins 1 à xn ديال h ديال f de x d de x اييه ديال h ديال égale f de x, x2, x2, xn, xn, facteur xn moins xn moins 1. Voilà ce qu'il faut faire. حمادة شو واش هادشي تيبان، دونك خصني نطلع هكا. فوالا. الوغ شنو غادي نديروهم؟ غادي نجمعوهم. هادي شنو تولي لنا؟ هادي فاش نجمعوهم غادي تولي لنا l'intégral de x0 à x1 f de x de x plus l'intégrale de x1 à x2 f de x d de x plus plus l'intégrale à xn moins 1 xn f de x d de x égale هاد لا سوم ديال هادي هي لا سوم كافاري 1 لا كافاري 0 jusqu'à n ديال h ديال f de xk plus 1 et facteur xk plus 1 moins xk. Voilà jusqu'à n moins 1. هذه لحقاش هنايا عندنا xk k هنايا عندنا x n moins 1 دونك غادي تبقى لي حتى n moins 1. فوالا. هذه شنو هي؟ هذه هي شال كاخ l'intégral a b f de x d de x plus l'intégrale b c f de x d de x égale l'intégrale من a c f de x d de x. Voilà, c'est ça Charles. Donc هاد l'intégral هاد x0 ل x1 x1 x2 تولي x0 ل x2، عاوتاني هادي تولي من x2 x3، عاوتاني حتى تبقى لنا غير من x0 ل xn. فهمتي؟ يعني تساوي لنا l'intégral x0 à xn ديال f de x d de x égale la sommation k varie 0 jusqu'à n moins 1 de f de k plus 1 x de k plus 1 x de k plus 1 شحال هي؟ حنا جايين من بعد xk plus 1 moins xk. Voilà la formule générale. اذا دابا هنايا احنا جايين وعاد تدخل ليميت. فاش تدخل ليميت؟ علاش ندخلو ليميت؟ لانه ليميت هاد ان هذا، حيت حنا فاش حسبنا المستطيلات حسبناهم حي حد هنايا،
فهمتي؟ بحال اللي كنعتبرهم مستطيل، ولكن نسينا حنا هادو. غير واش تيقولوا، كيقولوا بان هادو كيكونوا حنا يمكننا نديرو فاش نحسبوا حتى هادوك غادي ندخلوا لا ليميت كون ان طونفير بلس انفيني، وبالتالي غادي تحسب لا سيرفاس كامله ديال هذيك الاخر. فهمتي؟ ديال ديك لا فونكسيون ديال بون. هادي باش نكمل شنو تولي لنا. دونك من x0 à x1 f de x de x égale la sommation de k varie 0 jusqu'à n moins 1 de f de quoi xk plus 1 facteur xk plus 1 moins xk. Voilà. Or, xk plus 1 ou bien xk égale à x0 plus k plus 1 b moins a sur n. انتم شوفوا علاش، لان حنا لقينا بان xk égale à x0 plus k b moins a sur n. Donc tout simplement on change l'indice k par k plus 1 et on aura xk plus 1 égale à x0 plus k plus 1 fois b moins a sur n égale xk plus 1 égale x0. Donc xk plus 1 غادي نقصوا من xk، غادي نحسبوا هاد لا ديستونس هادي ايغال x0 plus k fois b moins 1 jusqu'à n plus b moins 1 jusqu'à n. عرفتوا هادي ديال هادي نشرنا هادي موان غنحسبوا xk موان x0 plus k b moins a sur n. كيبان لكم شي اختزال على ما اظن، كيبان لكم اختزال مع هذا واختزال مع هذا، شحال غتبقى b moins a sur n. Voilà. Donc, b moins a sur n, ou tel que x0 à quoi est égal? Égal à a. Ou x1 à quoi est égal? Égal. La sommation de k varie 0 jusqu'à n moins 1 de f de... Oui, bien sûr, donc xn à quoi est égal? Égal à b. Le dernier terme, la dernière distance هي هذه، انت b égal à xn. donc xn يمكننا كاع نعرفوها، عوض كاب n كيف ما كنعوضو. انت فاش تعوض كاب n، quand on remplace k par n, on simplifie par n et ça donne a plus b moins a, et on simplifie par le terme a et on aura b. Donc tout simplement l'intégrale x0 c'est a de a vers b f de x de x égale la sommation de k varie 0 jusqu'à n moins 1. Donc f de xk plus 1. Alors xk plus 1 moins xk, ça donne b moins 1 sur a, b moins a sur n. Donc b moins a sur n ne dépend pas de k, alors il sort de la sommation. Donc implique l'intégrale de a vers b f de x de x égale à b moins a sur n, la sommation k varie 0 jusqu'à n moins 1 f de xk plus 1 et f de xk plus 1 égale شنو حنايا f de xk plus 1 عندنا هي f ديال من ديال a plus k fois b moins a sur n. فوالا هذه هي. وفاش تغير لا سوماسيون راه يمكننا حنا نديرو واحد الحاجه زوينه. شنو هي؟ يمكننا نغيرو حنا هاد لا سوماسيون هادي، يعني نغيرو لانديس. شنو تولينا من ا بي اف دو اكس دي دو اكس ايغال بي موان ا سور ان. هادي لا داعي للكتاب لانها خاطئه، لان عند تعويض اكس كا بلس ان بقيمتها ما غاديش تعطي كا، وانما تعطي كا بلس ان، وهذا يقدر يكون مشكل. وبالتالي يمكننا نغيرو لانديس ديال كا ايغال 1 جوسكا ان دو اف دو اكس كا. فوالا فهمتي؟ يولي لنا كا ايغال 1. علاش؟ لحقاش هنايا حتى الا درتي كا ايغال 0 تولي اكس 1، وهنا درتي كا ايغال 1 تولي اكس 1. دونك سي فغي. وهذه شنو هي هذه؟ دونك لانتيغرال من ا بي اف دي اكس دي دو اكس ايغال بي موان ا سور ان لا سوماسيون كا فاري 1 جوسكا ان اف دو ا بلس كا بي موان ا سور ان. ياك؟ وهنايا غادي نجيو نديرو لا ليميت ان طونفير بلس انفيني. لماذا دخلنا لا ليميت؟
اللي حنايا عندنا المشكل حنايا في هذه. دونك pour déterminer cette surface il faut bien déterminer la limite. C'est ça la sommation de Riemann. وبالتالي حنا يمكننا نشوف واقيلا ما بانش هادشي. ما بانش هادشي. هانتوما نعاود لكم ماشي مشكل. هنا عندنا l'intégral حنايا a b f de x de x égale à la sommation de k varie 0 jusqu'à n moins 1 f de x k plus 1 fois b moins a sur n. Donc l'intégrale من a b f de x de x égale à b moins a. Alors b moins a il sort car il ne dépend pas de k. Donc il sort de la sommation. Donc ça donne b moins a sur n. La somme k varie 0 jusqu'à n moins 1 f de x k plus 1. دونك هنايا عندنا واحد بحال ماشي هو مشكل وانما حتى هذه راه قاعده ريمان نيت لان اس ان هي هذه الكبرى يعني اس ان والاخرى الصغرى كنقولوا حنا اس ان يعني دو سويت هنايا. ويمكن حنا نبينوها وان هاد لي دو سويت هادو راه كيتساواو بيناتهم لان هاد لا سوماسيون هادي كيف ما فاريناها من ك 0 جوسكا ان موان يمكن نفاريوها من ك ايكال 1 جوسكا ان ولكن تيل كو بان لو تير لانديس ديال اكس كا il change de k plus 1 vers k. فهمتوا؟ اذا هنايا هاد f de xk or xk égale à a plus k b moins a sur n. دونك ça donne هادي وغادي ندخلوا لا ليميت كار حنا قلنا عندنا حنا المشكل في هادو اللي هنايا ويمكن نحسبوا باش نديتيرمينو لا سيرفاس ديالهم يمكن نحسبوا لا ليميت. الوغ دابا غادي نديرو يعني ندير واحد بوتيت اكزومبل. Par exemple, déterminer les limites suivantes. Bon, la limite اللي غادي نديتيرمينوها هي la limite quand n tend vers plus infini ديال la sommation de k varie 1 jusqu'à n ديالاش يمكننا مثلا نديرو شي حاجه مثلا نديرو 1 sur k 1 sur k نشوف لا ندير مثلا k cos x k cos k sur n. شوف لا عليك واش هادي عاوتاني حنا ك كوس k sur n carré cos k sur n. Voilà. Alors pour déterminer cette limite il faut bien déterminer ou bien il faut changer la sommation par un intégral الى بانت لك ريمان. اما الا ما بانتلكش ريمان ندبر على طريقه واحده اخرى. حنا هنايا كاينه ريمان هنايا هاد سوباسيون كا فاغي 1 جوسكا ان ديال اش هادي ديال كا. حنا يمكننا نكتبوا هذه الكتابه هذه نشوفوا خصنا نردوها على شكل هذه الكتابه هذه يعني بي موان ا سور ان في الصوغ لا بورن ديال لا سوماسيون في اف ديال ا بلس كا بي موان ا سور ان. فهمتي؟ احيانا كيجينا ا ايكال 0 كتبقى لنا اف ديال ك سور ان بي. فهمتي؟ هي اللي عندنا دابا حنايا في لا كوسينوس. الوغ بوغ ديتيرميني سيت ليميت حنا عندنا ك على ان او كاري ياك يعني غتولي لنا ك على ان فوا كوسينوس ك على ان ياك فوا 1 سور ان ياك. Donc 1 sur n ne dépend pas de la sommation. Donc غادي تولي لنا la limite quand n tend vers plus infini ديال 1 sur n la sommation k varie 1 jusqu'à n ديال k sur n cosinus k sur n. Alors شنو غادي نمشيو نوضعو؟ غادي نوضعو soit f2 يعني f de x égale نشوف هادي يعني soit f ديال h ماشي f de x f ديال k sur n égale k sur n cosinus k sur n ياك تو سامبلومون. هادي دائما خصك توضعها يعني هادي وهادي ايكال في حد ذاتها شنو هي اف ديال ا بلس بي موان ا سور ان فوا ك ياك يعني ا بلس بي موان ا سور ان فوا ك ايكال ك سور ان. سي سا. الوغ ا بلس بي ياك بلس بي
سور ان كا يمكن ارجعوا هذه لهيه تولي لنا ا ايغال ولا ا بلس كما نكملوها ا بلس بي موان ا سور ان كا ياك ايغال كا سور ان وهذه لو تيرم هذا ايغال هذا لو تيرم ولو تيرم ايغال واحد لو تيرم واحد اخر بلس يعني حسب خاصيه التساوي مثلا بحال كنقولوا تساوي حدوديتين هنايا يمكننا نحدوها بهذه الطريقه هذه دونك ا ايغال 0 ياك و بي موان ا سور ان ايغال 1 ايغال 1 سور ان العدد نضرب في كا دونك كنختزلو ب ان تيل كو ان اي ديفيرون دو 0 ياك هذه متفقين عليها دائما خصنا نتفقوا عليها اتبقى لنا بي موان ا ايغال 1 و ا ايغال 0 دونك بي ايغال 1 دونك شنو غادي تولي لنا هاد لا سوماسيون هادي ايغال ياك ايغال لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اكس يعني ديال اف دو اكس شنو تولينا هادي كامله تعوضها باكس اون رومبلاسو كا سور ان باغ اكس دونك كتولي لنا اكس كوسينوس دو اكس يعني اكس كوسينوس دو اكس وهنا حلها سهل ما غاديش نديرو لانه باغ بارتي ولا دير ا بيس ولا دير تا ما نعرف المهم الحل ديالها سهل وبالتالي ديتيرمينيتي هاد لا سوماسيون هادي يمكننا عاوتاني ديتيرميني اون اوتر سوماسيون باغ اكزومبل لا ليميت كون ان طون فير اللي تقدر جو بونس واقيلا تحطات في شي كونكور لا سوماسيون دو كا فاري 1 جوسكا 1 ان موان 0 بطبيعة الحال ولا ان ديال من ديال ان او ان سور كا او كاري بلس ان او كاري صح حنا بغينا نردوها على شكل اول حاجه قبل ما دير شي ليميت حاول تردها مثلا الا تردات على شكل ريمان راه مزيان الا ما ترداش شوف شي طريقه واحده اخرى حنا نحاولوا نردوها على شكل ريمان كيفاش ريمان حنا غادي نديرو نعم سيدي غادي ريمان هو انك تضرب هنا في واحد على ان تضرب في واحد على ان وتضرب في ان يعني تضرب في ان وتقسم على واحد على ان واحد على ان تخليه هنايا وغادي تخليه هنايا ان يعني تضرب هنا ان quand la sommation ne dépend pas de n يمكن ولا ne dépend pas شي فارياسيون يمكن ندخلو ديك لا فارياسيون ونخرجوها بحال اللي كتقول كونستونت مثلا بحال اللي كنقولوا اكس لامدا اكس بريم ولا لامدا اف بريم شحال هي هذه هي لامدا اف بريم فهمتي كتخرج ديك لامدا لحقاش كونستونت بارابور ا اف وكذلك بالنسبه للسوماسيون دونك هنايا كما قلنا ان طون في بلس انفيني ديال واحد على ان لا سوماسيون كفاري ان جوسكا ان ديال من ديال ان او كاري على اش على كا او كاري بلس ان او كاري حنا بغينا دكا حيت هو الهدف ديالنا هو اننا نحولوا دكا نحولوه كا نردوه على شكل كا سور ان دونك هنا بوغ باش نردوه على شكل كا سور ان غادي نعملو حنايا هنا بان او كاري في التحت شحال تولي لنا تولي لنا ان سور ان لا سوماسيون دو كا فاري ان جوسكا ان n au carré sur n au carré facteur ياك k au carré على n au carré ياك k على n au carré plus 1 tout simplement simplifier donc égal à la limite quand n tend vers plus infini ديال la 1 sur n la sommation k varie 1 jusqu'à n ديال h ديال 1 sur k sur n au carré plus 1 فوالا حنا وصلنا لك على n اذا soit f de k على n égale 1 sur k على n au carré plus 1 فوالا اذا حنا هنايا باش ما بقاوش عاد نرومبلاسي وعاد كدا وحدد ا وحدد بي غنحدد ا وحدد بي ما عرفتيش اما هنايا ديريكتومون ندير واحد ناقص زيرو ياك وكا فاش مضروب في واحد ناقص زيرو ياك وهذا شنو تيرجع على شكل لانتيغرال ديال اف دو اكس و اكس كي فاغي من 0 ل 1 دي دو اكس فهمتي يعني لانتيغرال يعني اف دو اكس اكوا ايت ايغال هذه كترجع اف دو اكس كتساوي لنا واحد على اكس او كاري بلس 1 و اكس كي فاغي من 0 ل 1 لحقاش حنا عندنا هنايا بي موان ا سور ان وهنايا بي موان ا دونك هذا échange de 0 à 1 1 sur x au carré plus 1 d de x et ça شنو هو هذا هو لارك طونجونت صحاب هذا تخرج لنا ارك طونجونت ديال x من 0 ل 1 ارك طونجونت ديال 1 ça donne p sur 4 اوكي
عفوا كان تسحبني شي واحد ماشي مشكل. دونك سا دون بي سور 4. نشوفو نقدروا نشوفو السوماسيون عاوتاني كاين. دابا هنا يمكننا ندخلو لا ديك ما يسمى بلا تيليسكوبي ولا ما عرفتش سميتها حساكه. غادي نشوفو لي سوماسيون ديال مثلا واحد لا سوماسيون تحط في واحد الكونكور لا ليميت اللي فيه شونجمون ديال لانديس. لا ليميت كون ان طون فير بلس انفيني ديال لا سوماسيون دو كا فاري 1 جوسكا ان ياك ديال 1 سور بي هي كانت بي او كاري موان زان. دونك هنا كا او كاري موان زان ياك. الوغ هنايا واش يمكن نحدوها بريمان؟ شوفوا في نظركم واش يمكن نحدوها بريمان؟ لا ما يمكنش نحدوها. علاش؟ لان حنايا خصو يكون عندنا مثلا بحال اللي خصو يكون عندنا شي تاغم في الداخل فيه ان ياك. واخا نديرو حنا هنا ان نديرو ان او كاري وهنا ان. دونك واخا دير هنا ان او كاري غتقسم هنايا على ان او كاري شحال تجي كا على ان او كاري ناقص واحد على ان او كاري. دونك حنايا خصها تخرج لنا داخل لا سوماسيون غير كا على ان لا فونكسيون غير كا على ان ما خصهاش تخرج لنا شي حاجه. عفوا اخواني كان حدث واحد المشكل ماشي مشكل. كنا قلنا نكملوا بحال هكا كا على ان. اذا خصو قلنا خصو يكون داك على ان في يعني في خصو يكون هنا غير في داخل لا سوماسيون خصو يكون هي اون فونكسيون دو كا على ان. خصك تلقى مثلا كا على ان على كا على ان او كاري بلس كا على ان بلس 1 وهذا عاوتاني يمكن يرجع على شكل اكس سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1. سي سا لو سوم de Riemann. Donc هادي pour déterminer cette limite il faut bien avoir qu'on a la décomposition en éléments simples d'une fraction rationnelle. C'est quoi la fraction rationnelle? La fraction rationnelle يمكن نحدوها على الشكل هذا اللي يمكنها تعمل. وشنو هي la décomposition en éléments simples? Ça veut dire que 1 sur pi de i varie 1 jusqu'à n. مثلا حنا نديرو حنايا ك موان اي ياك. غادي يمكن نرجعو على ساكل سوماسيون دو 1 سور ك موان مثلا اكس اي ولا موان اي موان اي وهادي اي فاغي 1 جوسكا 1. غادي يمكن نرجعو على شكل سوماسيون. يعني هادي سي سا لا ديكومبوزيسيون دو فراكسيون راسيونيل. ça veut dire quoi la décomposition ديال هادي؟ يمكن نديرو 1 sur k plus 1 plus نضربو بعدا k moins 1 غادي ça donne quoi a sur k plus 1 plus b sur k moins 1. Alors pour déterminer a et pour déterminer b c'est facile. Maintenant pour déterminer a on multiplie par k plus 1 ça donne un a de l'autre côté 1 sur k moins 1 وهذا الكوتي هذا تجيك a plus b k plus 1 sur k moins 1. Et pour déterminer a, il faut donner une valeur de k pour éliminer b et a il reste. فهمتي؟ يعني خص تبقى a وخصنا éliminer b. ها نتوما نعطيكم العلم ديالها شنو هي. هنا نضربو في k plus a شحال تجي k moins 1 égale a plus b fois k plus 1 k moins 1. حنا بغينا ديتيرمينيو a alors il faut donner une valeur de k pour éliminer b وغتبقى لنا غير a. alors pour k ايكال موان زان تو سامبلومون. واش هي كتعيط لك كتعاود كتقول لك انا اجي ودابا يجي دابا هنايا كا ايكال موان زان. دونك كا ايكال موان زان اون فا إليميني بي دونك ا ايكال شحال موان زان هي موان زان دومي يردي عليك. بي اوت ايضا بي بوغ ديتيرميني بي غادي تجيك نضربو في كا موان زان. دونك بي بلس ا فوا كا موان زان b fois k moins 1 sur k plus 1 b plus k moins 1 sur k plus 1 égale هنايا حنا ضربنا في k moins 1 donc il reste k plus 1 voilà et on donne une valeur de k pour éliminer a et le reste c'est b. ماشي غادي ندون pour k égale à 1 donc il reste b égale 1 sur 2. alors on revient à la relation ce qu'on a trouvé tout à l'heure. هنايا حنا عندنا تجينا 1 sur k au carré moins 1 égale a égale à 1 demi k plus 1 moins 1 demi k moins 1 égale à 1 demi facteur a k plus 1 moins k moins 1 ياك. يعني ولا سوماسيون ديال هذه هي لا سوماسيون ديال هذه. وهنا كي فاري k égale à 1
jusqu'à لا كا إيكال 2 عفوا شنو درت هنا خطأت هنا هو كا إيكال 2 مابقاش كي سي اون كا إيكال 1 الوغ لا سيري اي ديفيرج هنايا ان دومي نو ديبوند با دو كا الوغ تخرج كا إيكال 2 jusqu'à 1 sur k plus 1 moins 1 sur k moins 1. دابا هنايا يمكننا ندير واحد الشونجمون دو لانديس فاش كتشونجي ديال لانديس ك يعني كيتشونجا حتى داك الفاريي اللي كيتفاغا فيه مثلا الا وضعنا ك بلس 1 ايكال واحد العدد ان يعني هاد ان هذا حتى هو غادي يبقى يفاري فهمتي بون بوغ ديتيرميني بوغ يعني باش نخدمو هاد لا غولاسيون هادي il faut bien que pose que k moins 1 égale à 1 k moins 1 égale à i ياك alors k égale à 2 يعني بحال اللي كنديرو لي زانتيغرال k égale à 2 alors i منين تبقى تفاري غتبقى تفاري من 1 و k égale à n alors i منين تبقى تفاري حتى n moins 1 donc tout simplement 1 demi la sommation de k varie 1 jusqu'à n moins 1 tout simplement شوف بلاتي يا حمد انت داير شي حاجه شوف الا درنا k égale à n moins 1 ça veut dire que راك très bien سي حمد donc 1 sur k plus 1 ça veut dire 1 sur k plus 1 si on ajoute 2 هنايا on ajoute 2 هنايا alors i plus 2 moins 1 sur i voilà alors شنو كتساوي لنا هادي لا سوماسيون دو k هنا i ولات i varie 1 jusqu'à n moins 1 ديال اش ديال 1 sur i plus 1 الوغ هنايا غادي نقلبوا على لا ميثود دو هذيك شنو كتسمى لا تيليسكوبي ولا ما عرفت شنو سميتها اللي هي لا سوماسيون دو u n plus 1 moins u n و n varie 1 jusqu'à مثلا j ان فاري 1 جوسكا جي نتوما موالفين كتخدموا حنا خدمت انا بلا نديس على الله انا ان فاري 1 جوسكا جي هادي شنو كتساوي لنا هادي كتساوي لنا يو جي بلس 1 موان يو 1 لو ديرنيير تيرم موان لو دوزيام موان لو بروميير تيرم الوغ تو سامبلومون هنايا باش يمكننا نحدو هاد لا ليميت هادي دونك حنايا خصنا هنايا ان بلس 1 هنا اي بلس 2 ناقص اي بلس 1 دونك غادي نديرو ناقص اي بلس 1 ياك زائد 1 sur i plus 1 ناقص 1 sur i هاي عاوتاني نتايا دي i plus 1 ناقص 1 sur i tout simplement égal à 1 demi facteur la sommation de i varie 1 jusqu'à n moins 1 de 1 sur i plus 2 moins 1 sur i plus 1 غادي نفرقوا لي sommation plus la sommation de i varie 1 jusqu'à n moins 1 ديال 1 sur i plus 1 moins 1 sur i voilà الوغ هادي شنو كنا كنقول هادي هي مثلا افترض بان هادي هي يو ان بلس 2 وهادي هي يو ان بلس 1 الوغ لو ديرنيير تيرم اللي كتساوي لنا ان دومي فاكتور لو ديرنيير تيرم سي 1 سور ان موان 1 بلس 2 شحال هي ان بلس 1 موان لو بروميير تيرم موان 1 سور 2 فوالا فهمتي بروميير تيرم بحال يعوض ان بلس ندير هنايا هنايا 1 sur n هنا مشيت n moins 1 moins 1 donc quand n tend vers l'infini هادي tend vers 0 هادي tend vers 0 تبقى لنا moins 1 demi moins 1 ياك moins 1 demi moins 1 شحال هي ça donne moins 3 sur 2 نشوف هادي واقيلا راني غلط هنايا خصني ندخل واحد الموان هنايا شتي هنا لا ديكومبوزيسيون راني غلطت في لا ديكومبوزيسيون الوغ هنايا قلبتهم شونجيت ا بلاص بي دونك في عوض ما ندير ا ايكالا موان زان دومي درت ا ايكالا ان دومي وهذا فوت درتو اسمحوا لي الخوت اللي يسهل عليكم مي ليسونسيال هي الفكره خصكم تفهموها وهذا هو ليسونسيال هي هادي دونك هنايا تجينا تجينا شحال هنايا 3 سور 4 في لافان تو سامبلومون كان معكم احمد اليعقوبي ما شفتوش الوجه حتى من بعد تشوفوا الوجه وما فيه ما يتشافنيش اذا كان معكم احمد اليعقوبي قناه ماتيماتيك دو فوتور ابونطوا جو تاجو لا ابونطوا ان شاء الله يكون الخير انا كنت نقول لك ابونطوا جو تاجوت حيت كنت كنشوف في فيسبوك بزاف ابونطوا جو تاجوت ما عليناش من هادشي اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم كنتمنى لكم التوفيق كاملين وان شاء الله تجيبوا ما احسن في لي زيكول وان شاء الله ما يكون الخير لي انجينيور كنقولوا له لي فيتور انجينيور ان شاء الله
لي سي جي كنقولهم لي فيتور. شنو بعدا واش كونطابيليتي ما نعرفتها انت. يطلق هذا السرح. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.